أما لأولها ما جمان فيها لبلغا كان وتمان شي وتمان رسول الله صلى الله عليه وسلم بوخوي بتنيا لمالي شو كردويتي وهاتو تدروج بجماعة لقل صحابة كان كردويتي هردوكي تشيا هردوكي سنة. قال مالك في المدونة قيام الرجل في بيته أحب إلي لمن قوي عليه. قال وكان ربيعة وغير واحد من علمائنا ينصرفون لا يقومون مع الناس وبه قال ابن عمر. إمام مالك رواية تراويح بمفرد بكري لمال وباشترى بلغانته بجي ربيعي رأي كما مصاي خويتي وربيعة الرأي ناسنا فرمي تراويح يكربو خوي لمالو لابن عمر شواهاتوها شاوري يكر هتاوك اوان لتراويح ليه يبونا وانجا خوي بالتنيات ولا مسجود بالتنيات فرد او هاتوها بصحيح امام الشافعي ليه جرته. وقال عبيد الله بن عبد الله رأيت مشيختنا القاسم وسالما ونافعا ينصرفون من العشاء في رمضان لا يقومون مع الناس. عبيد الله يكري عبد الله يكري مسعود جارته فرمي شيخ كان خوما ما نبيني قاسم وسالم ونافع درجون لرمضان لدوين يجي عشاء لقال خلقيا تراويح أنها كدو هي هاد نوعين كده ياخذ لماله يعني. واختلف أصحاب الشافعي عليه وذلك أنه قال فأما قيام رمضان فصلاة المنفرد أحب إلي منه ولا مختصرة باس ما كرك الشافعي وأفرمي بتنيا بكري باشتر الأيمن لا جماعة بلام حديثك رسول الله صلى الله عليه وسلم رونا صلاة الجماعة تفضل صلاة الفرد ب27 درجة. صلاة الجماعة لها بشياتها مطلقة مو جماعة ماشا باشتر الفرد ببستحو. وفرمدقيتري رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى مع إمامه حتى ينصرف كتب له قيام الليلة نجبل قيوان بلام اقتداء كذن بو فعلي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول سنة بزينو يبمينته وهردوكي كراش تيجي باش باشان فرمي فمن أصحابه من حمل كلامه على ظاهره والمراد به إن كانت صلاته لا تخل بصلاة أهل المسجد فإنه يصلي في بيته لتكون صلاته أخلص وأطول. صلاته لا تخل بصلاة أهل المسجد فإنه يصلي في بيته لتكون صلاته أخلص وأطول. أفرمي هندي كانت أنا ما بس شافعي لي رأويك خوي بتنيا بك باشترى قربيتوني وجكي بتواني إخلاصي زيادتي يا هبي ودريشتر بكات ولا هي مزقوت هي جماعتي كاي كانوا نجا كان بلين قله كم ترخي انا حزقا زيادة بخيان مشيت ومالو بك لو يوان لو كاتها باشترى قسقي شافعيان حمل كبدوت السروه هندق لفقهاء شافعيه. وقال أبو العباس بن سريج وأبو إسحاق المروزي من أصحابه صلاة التراويح وقال أصحابي يعني لسل مذهبي ولقنا هيك أنا قشتون بشافعية ما أنا ويش نجيل دواء توزق ابن سريج نزيك ترى اليوي قاضي ابن سريج أبو العباس نزيك ترى اليوي أو بيبت هلبيت هلبيت هلبكاني بلام شيرازي دواترا دواي ابن سريجيش وكابراكي متكلم يجبون. صلاة التراويح جماعة أفضل من الانفراد لإجماع الصحابة على ذلك لأن عمر جمع الناس على أبي فكان يصلي 20 ليلة وإجماع أهل الأعصار عليه. فرمي لبروي ابن سريج شيرازي وتوانا بجماعة باشتر لبروي أثر كإمام عمر لسر وإجماع الصحابة شي لسر. وتأول قول الشافعي أن صلاة المنفرد أفضل منه يعني الوتر وركعتي الفجر ما بس وتركوا دركات السنة بيانية ما بس تراويح كنية. واحتج من اختارها في البيوت بقول النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل في بيته أفضل إلا المكتوبة. أوش حديث يجي صحيح على بخاري ومسلم فرمي يعني واني كوتو أنا بتنيابك لما الله باشترى أفرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرميتي إنه يجي إنسان لما الله يا بتنها باشترى كواتهر دولا بلقيان هي بلان بلقي بقوة ترويك أم حديث عامة صلاة الرجل في بيته أفضل إلا المكتوبة أم حديث يجي عامة تخصيص قيبة شيئين بحديثة بابلين حديث كان ترك هاتوا لباري وبابته. قال ابن حبيب رغب النبي صلى الله عليه وسلم في قيام رمضان من غير أن يأمر فيه بعزيم فقام الناس وحدانا منهم في بيته ومنهم في المسجد فمات النبي صلى الله عليه وسلم والأمر على ذلك وكان الناس كذلك في خلافة أبي بكر وصدر من خلافة عمر ثم رأى عمر أن يجمعهم فأمر أبيا وتميما أن يصليها بهم 11 ركعة بالوتر. أما ابن حبيب جارته همان أو أثراني بيشوا تا عمر كوري خطاب فرماني بيكردن بوشي ولا بشتي أبي ونيوش كان بلا ما غلطتي على 11 خوي 23 ركعة بس ركعات أو كاتو بصحيح.
أم چونکە مالکی مذهب زیاتر اعتماد دەکاتە سەر کتوبی حەدیثی مالکیەکانی نا لە هی شافعیەکان و حەنبەلیەکانە زیاتر هەیە لەو بابەتە جارێ هەر زۆر بەکەمیە چێ بۆ لای ئیمام ئەحمەد زیاتر تا سەر لای ئیمامی شافعی ڕوە کەواتە ئێستا تێگەشتین بە جەماعەت و بە مفرەد هەردووکی ئەکرێ و هەردووکیشیان بەڵگەیانەیە کە کامیان باشترە بەڵام ئەوەی کە زیاتر باشترە لەبەر ئیجماعی سەحابە و قەولەکەی ئیمامی عومەر و حەدیثانەی هاتووە جەماعەتەکە باشترە